السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اهله واصحابه اجمعين. احنا النهارده هنخزن معاكم البلح الاسمر. طبعا انا مش هعمل النهارده بقى فطاير ولا طبخ ولا اي حاجه. هخزن معاكم البلح الاسمر. البلح الاسمر ده طبعا انتوا عارفين الفوائد بتاعته ما شاء الله كتيره كتيره كتير. وبالنسبه للحديد والانيميا والكلام ده. وطبعا احنا الايام دي موسم البلح كتير يعني، وسعره حلو. انا جايباه ب5 جنيه، جميل وناشف وحلو اهو. دول 4 كيلو. طبعا انا عايزه اقشر منهم واعمل منهم المنيه، او اعمل منهم قرص بالبلح اللي هو يعني العجوه، او عايزه اعملها عجوه، او عايزه مثلا اقشرها واسيح البلح كده. ده كل ده هيبقى موجود عندنا. انا هخزنه بقى واعينه في اكياس التلاجة، واسحب منه بقى زي ما انا عاوزه. اعمل منه بقى اي حاجه اللي انا عاوزاه. اعمل مثلا اسيح بلح بالبيض، بيبقى جميل برضو، طبق حلو كده وحلو للاطفال وللكبار. اعمل منه قرص، اعمل منه منيه، ارقيش بالعجوه، بدل ما نعمل بالعجوه نعمل بالبلح. وهيبقى موجود معانا ورخيص، وهيبقى تحت ايدك. هتعينيه في الفريزر وهيبقى عندك في اي وقت. هتشيلي الكيس وهتطلعيه تغسليه وتفصصيه. انا هعينه بحاله كده، وتفصصيه وتقشريه وتشيلي منه البذر وتسيحيه على البوتاجاز بمعلقه زبده او معلقه سمنه. هيبقى جميل وهيبقى طعمه حلو. طبعا البلح انا مش هغسله، انا جايباه من عند الراجل، مش هيتغسل ولا حاجه، زي ما هو كده ناشف. وهعينه زي ما هو كده، مش هيتغسل، لان لو اتغسل هتبوظيه في الميه وهتلاقيه طري كده ومش حلو. هو بتخزن كده بحاله. هنجيب بقى الاكياس بتاعه التلاجة. خلاص كده يا حبايبي، جبت الاكياس بتاعه التلاجة معايا اهي. هنبدأ نعينه فيها زي ما انا قلت لكم بقى كده. بسم الله. يعني كل نص كيلو بلح في كيس، او حسب بقى احتياجاتكم وحسب مطالبكم انتم. عينوا بقى على قد ما تعينوهم مثلا على 4 اكياس، تخزنوهم على 8 7 اللي يعجبك. انا كده هخزن منه على كام كيس. انا كده عملت كيس اهو. الكيس ده حوالي فيه نص كيلو، وهتطلعيه من الفريزر هتلاقيه زي ما هو كده. تطلعيه تغسليه وهتاكلوا منه. انا كنت عيناه السنه اللي فاتت بس ما صورتوش، كان جميل وكان عندي في الفريزر. يعني طلعته ايام برضو ما كانش فيه بلح، كان الموسم خلص بتاع البلح. طلعته من الفريزر وبقيت اعمل منه القرص، وبقيت اعمل منه كل حاجه لاولادي في البيت عندنا. وولادي بيحبوه اصلا، بيحبوا ياكلوه كده برضه. انا هعبيهم بقى، اعبي الاكياس ونشوفهم مع بعض في الاخر. وبتربطيه خلاص كده يا حبايبي، عملتهم على 6 اكياس. زي ما انتم شايفين الكيس فيه يجي نص كيلو او ازيد شويه، انما الكيس ده كبير. الكيس ده انا مزوداه شويه عشان انا هشتغل منه ان شاء الله بكره. ده هعمل منه المنيه، او اعمل منه القراقيش بالعجوه، وهيبقى عندنا موجود في البيت. ما شاء الله عمل 6 اكياس كبار اهو. عملوا 6 اكياس. وما تنسوناش بقى في اللايك وتشتركوا لنا في القناه، والتعليقات كتير كتير، وتقولوا لي ايه رايكم في الفيديو البسيط السهل ده.